اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده كده يوم نشاط وحيويه كده، هو تأمين كده على الصبح، ما كناش قادرين ان قادره اعمل حاجه. فطبعا حاجه تقول لي قومي اشتغلي، وحاجه تقول لي ما تساليش فيها وكده هوت يعني. بس الحمد لله اتغلبت على اللي بتقول لي ما تساليش فيها، وقمت اشوف البيت كده هوت واشوف اعمل فيه ايه، ونعمل كده شويه نشاط كده وحيويه في الريسبشن بتاعنا. هنا اهوت انا قايمه بنفض، قلت هنفض الصالون كده هو، اشيل الارض وامسح من حوالين منه كده هو، امسح البلاط، بيبقى فيه تراب كده هو بيبقى فيه هوا كتير كده، وخاصه ان احنا ساكنين في الدور الاول يعني، فبيخش فيه تراب كتير كده وبيبقى في الارض ناعم كده هو. فده بيخليني ان انا امسح كل شويه، يعني كل شويه بقوم اشيل السجاد وان انا المع البلاط عشان خاطر شويه التراب دول. هنا بقى كنت خلاص مقرره ان انا همسح، بس يعني انا مش هغسل الصالون ولا الكلام ده كله، انا هشيل السجاد كده اهو وهمسح وهنفض الصالون كده اهو تنفيضه عاديه وخلاص، وهمسح الارض. فطبعا قررت بقى، لقيت ان الايد بتاعه الصالون فيها زي بقع كده صغيره خفيفه، هنشوفها بقى مع بعض دلوقتي وانا بغسله. دلوقتي هنغسله ازاي؟ تمام. هنا جايبه ميه بصابون، حاطه فيها حاطه صابون عادي، من الصابون اللي انا بغسل بيه فير يعني، وحاطه عليها شويه صغيرين من الكرول، حاجه بسيطه، وحاجه من الدوني عشان خاطر الريحه. ومعايا الليفه اللي انا بغسل بيها دي، اللي هي بتبقى صناره كده اهوت، بتبقى لونها احمر كده اهو، تقريبا شبكه صناره او حاجه زي كده، هي بتتباع بالحته تلاقيها في السوق كده اهو. فانا جايباها علشان خاطر إيه يعني هغسل بيها حاجه كده دي، مش بغسل بيها المواعين ولا كده، لانها بحسها ان هي مش بتنضف. فالمواعين ببقى عامله لها الليفه اللي انا بشتريها العاديه، لكن ديت يعني لقيتها مركونه كده، فمش عارفه ان انا هعمل فيها ايه، فقررت ان انا اغسل بيها. يعني عموما كنت بغسل الانتريه او اغسل الحيطان او الحاجات دي، بغسلها باللي هي الستاير القديمه خالص ديت، اللي هي الشبك دي، كانت بتنضف جدا. لكن دلوقتي ديت موجوده، اللي هي الشبكه دي برضو بتنضف الحيطان، بتنضف ال الانتريه كده هوت، اي حاجه بتبقي انت عايزه تنضفيها وتغسليها في مكانها وهي في مكانها، فهي عليكي باللي هي الليفه الحمراء دي او الشبكه الحمراء يعني. دي بتبقى موجوده كتير، يعني ناس كتير بلاقي ناس بتبيعها كتير، يعني متقطعه حتت كده، تقريبا الحته ب5 جنيه، يا اما اقل، مش عارفه سعرها بتبقى قد بيبقى ايه. هنا بغسل بقى الصالون كده اهوت، ان انا بشويه الميه كده اهوت وبدعكها بالشكل ده، بس لمعه بقى زي الفل. معلش بس عشان الاضاءه، كنت بصور بالكاميرا الاماميه، فالاضاءه كانتش مش مظبوطه، الكاميرا الاماميه مش بتعمل اضاءه. هبدا بقى على كل الايادي بتاعه الصالون كلها كده. عفوا. جربوا الشبكه دي حلوه قوي، يعني انا مجرباها، يعني من اول مره اغسل الصالون بصراحه، من ساعه ما جبته انا ما غسلتهوش، ان هو برده مش محطوط في مكان هلك يعني. بس لما حطيت الشاشه جنب في المكان اللي هو فيه، فالعيال بدات تقعد عليه على طول كتير، وبقى الايد بتاعته بدات ان هي مش بتبقى نظيفه. بص انا بوريكم الفوطه بعد ما بغسله بنشفه بالفوطه اللي هي الصغيره دي. بوريكم الفوطه عملت ايه، بتطلع لون اغمقت، طلعت لون غامق. خلاص كده هبدا بقى في الظهر كمان، يعني بغسل الظهر واغسل الايدين. وطبعا الحاجات اللي هي بتتحط ديت انا بفكها وبغسلها عادي، يعني ما بيبقاش فيها مش بيبقى فيها حاجه، يعني بحطها في الغساله بتتغسل تبقى زي الفل. تمام كده، هناخد بقى فكره كده اهوت مع بعض. انا بحب الروتينات قوي، لاني بحب ان انا اخد افكار للنظافه من الروتين، يعني احب اتفرج على الروتين اكتر ما بتفرج على الطبخ يعني. بس ومعانا بقى اللي هي الحاجات المذهبه دي بلمعها عادي بالقماشه عادي، او معايا جلانس، مش بحط عليه بقى اللي هي اسمه سبراي بتاع الخشب او كده اهوت، مش بحطه عليه، انا بحط عليه الذهبي بالذات، عشان الذهبي بيبقى لمعته بتطفي من شويه تراب عليه. اللون الذهبي، حتى السفرة عندي لمعتها بتطفي بسبب التراب، وطبعا هي فيها شغل كتير فبتتعب قوي في التنظيف. بصي هنا بوريكم، بصي الايد عامله ازاي، دي قبل التنظيف، دي بعد التنظيف. اهو خدت بقى الاربع كراسي كده بالكنبه بكله، غسلتهم خليتهم زي الفل، بقوا بيلمعوا بقى كأن الصالون مش هقول جايه جديد عشان هبقى مقفوره قوي يعني، بس نضيف قوي، النظافه بتاعته كانت عجبتني جدا يعني. وطلع بقى اي تراب فيه خالص، احنا لحد يعني بقالنا دلوقتي داخلين في نص 5 والتراب عمال كتير قوي، او خاصة ممكن عشان انا في الدور الاول، فالتراب كتير قوي قوي في البيت على طول في تراب. هنا ابني بقى بيساعدني، انا بشيل بقى الحاجات وهو يلم السجاد ويلم ويدخله على البلكونة. برافو عليك يا منى. هبدأ بقى افضي بقى النيشه، طبعا كانت النيش كان عايز يتنضف وكده اهو، بس انا صراحه يعني استكفيت بالتنظيف الصالون مره تانية بقى المع النيش كله.
بس لمعت البوفيه لان هو في الواجهه كده في اول البيت، اول الشقه، فطبعا لمعته من التراب اللي عليه والسفره وكله، يعني نظفت الحاجات كلها. بص هيشيل السجاده هيروح واقع بيها الناحيه التانيه. هنا مش فايقه له، انا قلت له شيل السجاد ومش مركزه معاه، عماله بلم بقى الحاجات اللي على البوفيه والحاجه اللي هنا واللي هنا، يعني الحاجات اللي بتبقى مبعتره كده اهوت، العيال بتحط الحاجه ما بتشيلهاش مكانها وكده، فبتبقى اللي هي ايه، بتبقى تحسي ان هي عامله كراكيب، بس هي لو اتشالت بتبقى الدنيا كلها فضيت يعني. خلاص هنمسح بقى كده اهوت، ده بقى اتملى تراب كله بسبب الهواء والعفار اللي كان موجود. بلمع بالمناديل عشان ما تديش بتاع دوت، زي لما بنجيب قماشه قطن او كده اهو، هي بتبقى حلوه القماشه القطن بس بتروح سايبه وبر على على المرايه، لكن بالمنديل ما بتسيبش وبر ولا بتسيب حاجه. حسن لقيته هو بيساعد بقى كده اهوت، فبسيبه هو بقى يخلص واشوف انا حاجه تانية اعملها. نفرش بقى كده مفرشه. بص انا بنضف بقى القيمه بتاعته كده اهوت بالفرشه، وبعد كده بمسكها بقماشه كده اهو، وامسح حته حته يعني بايديا كده، حاجه تخش في الحتت اللي هي الرفيعه دي. متعبه جدا على فكره القيمه والحاجات ديت، يعني الحاجات الساده افضل بكتير يعني. النصيحه محدش يجيب الحاجات اللي هي فيها شغل كتير دي، بتبقى متعبه جدا في التنظيف. بس بصراحه انا بحب السفره بتاعتي، يعني ايه حتى لو هي بايه بس انا بحبها يعني. هي مشكلة السفرة دي هي الترابيزة بس، عشان الترابيزة ما بنقدرش نشيلها ولا نحطها ولا نعمل فيها أي حاجة، هي دي المشكلة بتاعتها بس. لكن هي كسفرة هي كلها على بعضها هي عجباني وحلوة وجميلة. معلش بقى صوت السباق اللي تحت ده. بنضف بقى التراب تحت، لقيت التراب كتير في الترابيزة من تحت، فقعدت بقى كده نضفته وخلصتها كده. بنبدأ بقى أعمل الترابيزة بتاعته بالجلانس. كل اللي انتوا شايفين ده كله كان مليان تراب. ان انا برضو حتى لو كده اهوت مش بخش في التراب قوي، يعني ايه مادام جاي علينا عيد، مش شرط ان انا ايه مسحت في العيد ونضفت وعملت التراب ده كله، فبعد العيد مش هقعد كل يوم ان انا هنضف الخشب ولا الكلام ده كله. بس انا بصيت مره واحده لقيت ان الدنيا مليانه عفار، كل حاجه مليانه تراب، يعني الترابيزه بالنيش بكل شيء كان مليان تراب، بس النيش ما عملتوش، سبته يبقى ليه يوم لوحده يعني، لان عايز يتفضى كله والحاجه عايزه تتغسل وعايزه تترص من جديد وكده اهو. فانا سايباه دلوقتي، مش وقته يعني. قلت له خليك انت بقى مهمتك كبيره، هبقى اعمله معاكم برضو وانا برصه كده اهو، واغسل الحاجه اللي جواه ونلم الدنيا. هو كده كده مقفول، يعني ايه التراب مش بيخش من جواه، هو بس التراب موجود على على الخشب من بره، يعني نفضته تنفيضه خفيفه بس برضو باين ان هو فيه تراب. اللي يقرب منه يعني من بعيد لا، لان الدهبي من بعيد مش بيبان عليه تراب، لكن لما تقربي منه هو اللي بتشوفي بس التراب فيه. هنا بقى بيشيل معايا، هو احلى حاجه معايا ابني بيشيل ويشيل معايا الترابيزه، يشيل معايا كرسي، يشيل معايا حاجه وانا امسح كده اهو. عندي المساحه دي مساحه الباركيه دي جميله جميله جميله، يعني اكتر حاجه جميله وعجباني، بتريحني جدا في التنظيف، وسهله جدا ان انا بخلص الشقه كلها بمسحها، سهله جدا جدا. عكس اللي هي الدواره دي، بتلم برضو بتسيب وراه منها وبر وتراب وشعر وكده اهو. دي بتلم اي حاجه حطيها في اي حته، تجيب لك اي وبر وتجيب اي تراب وتجيب اي شعر تجيب كل حاجه. وفي المطبخ برضو بستعملها لو حاجات عاليه ولا كده، برش عليها الجلانس، برش عليها قصدي السترس، واحط على الحيطان كده اهوت، تنزل بكل النظافه بتاعتها بالحيطه كلها، تخلي الحيطه على طول بتلمع. سهله جدا، بتدخل تحت ما بتتحركش شمال ولا يمين، يعني تدخلها تحت الكرسي، تدخل تحت الكرسي على طول وتبقى زي ما هي مستويه، وتمسح وتجيب لي حاجه من تحت الكرسي حلو. انا فعلا بصراحه هي عجباني جدا ومرتاحه لها قوي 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 يعني، اكتر من اي حاجه تاني. يعني أنا جربت كذا حاجه، المساحه اللي هي البخاخ دي، البخاخ دي حلوه وكل حاجه، بس طبعا كانت ايه طول الوقت ان انت تبخي ميه عشان تمسحي ومش عارفه، ما كانتش ايه، ما كانتش قد كده. واللي هي الدواره دي اللي هي العصاره الدواره دي، هي حلوه وكل حاجه، بس في اللي هو بيحب يدلق ميه بقى ويدلق ميه ويمسح والكلام ده كله،
يعني اللي هيدلق ميه ويمسح بيحب كده اهو، يبقى ميه بالخرطوم بقى وادلقي وكده اهو. هتجيبي من تحت الحاجه كل الوبر اللي موجود مركون تحت الخشب. خلاص كده خلصت الريسبشن. هطلع بقى الاوضه كده اهوت اللي احنا بنقعد فيها، دي دايما قاعدين فيها. يعني فيها في اوضه تانية للبنات، بس الاوضه ديت بقى ايه لابني كده اهوت. والاتنين تانيين حاطه فيهم سريرين، وحاطه فيها الركنه بتاعتي. بس الركنه طبعا ما نفعتش تيجي كامله مع بعضها، يعني لازقه في بعض، فحاطه كنبه كده وكنبه كده، يعني كنبه وشوزلونج، وجنبهم الشاشه. فطبعا ايه يعني ايه ماشيه حالها الاوضه دي. بس كده بقى تجيب لي من تحت كل حاجه. انا لو قلت عليها ايه ما مش هوفيها اللي هي بتعمله بصراحه. انا بغسل بيها كل حاجه، حيطان، ارض، كل شيء كل شيء بيتعمل بيها. خلصنا كده بقى خلاص، وهنفرش الشقه. اهو عبد الرحمن هو اللي بيفرش، برضه هو اللي طلع جاب لي الحاجه من على البلكونه وفرشها لي وبيفرشها كده اهو. اما ما بيكونش في حد في البيت بيحب ان هو يساعدني، لاني لوحدي بقى بعمل كده لوحدي الحاجه، فبيروح جاي مساعدني. حتى لو واقفه في المطبخ يجي يساعدني، يملى الازايز مثلا، يعمل لي يغسل لي كوبايه، يقف بس يعمل معايا الحاجه. هو مش بيساعد قوي، بس ايه الحاجات بتاعته اللي هي بيساعد بيها بيحب يساعد. فربنا يبارك له، يعني ادعوا له كده دعوه حلوه كده، ربنا يبارك له. غسلت طبعا الحاجات اللي انا لميتها دي كلها، انا غسلها وبنشفها كده وبحط، عشان برضو ايه التراب على الازاز بيتخليه يطفي لمعته. فهنا بقى احطها كده وارصهم كده. دي تمرات كده كانوا عيالي جايبينهم لي، واحطهم كده بالشكل ده يدوا شكل حلو. انا كنت طبعا كنت عايزه افرش، ما كنتش عايزه افرش المفرش ده، كنت عايزه اسيبها كده. بس قلت ايه لا هنحطه بقى بالمره، لو شلته هيقعد بقى الخرز بتاعه، لما بطبقه الخرز بتاعه بيقع. فحبيت ان انا ايه احطه تاني عشان ما لان دايما على طول في الصيف بشيل المفارش، بسيب الحاجه كده اهوت، ما بحطش مفارش اصلا. في الصيف بحب اخلي السجاد قليل، واخلي الحاجه بتاعه الترابيزات واي حاجه ما عليهاش مفارش، تبقى كده لوحدها. بس طبعا المفرش اللي هو الخرز ده لما بشيله بطبقه واشيله بيروح الخرز بتاعه، اما اجي افك الاقي الخرز بتاعه فاكك كده ووقع. كده فرشنا الصاله كده، الريسبشن كده خلاص فرشناه، وبنفرش كده الاوضه اللي احنا بنقعد فيها دي كده اوضه والريسبشن بس اللي احنا عملناهم النهارده. مره تانية بقى اعمل لكم بقيه الشقه كده وانزلها لكم معاها كده، وتقولوا لي ايه رايكم في الروتين. وفي بودي برضه هو بيعمل ايه وبيساعدني. كده خلصت خلاص الاوضه التانية كده اهوت. هبدا بقى اخش اعمل الغدا، بس هعمله بقى مع نفسي، بصراحه مش هصوره، لان ايه خلاص بقى كده ايه تعبت. هعمل غدا بسيط كده اهوت، فمش هصوره بقى معاكم المره دي. كده الفيديو بتاعي خلص، يا رب الفيديو يعجبكم، ما تنسونيش بقى بلايك، ولو مش مشتركين في القناه تشرفوني بالاشتراك، واشوفكم